صباح الخير عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. نتمنى كامل تكونوا بخير وعلى خير. ونقصكم Hi, how are you? Good, thank you. قلت لك ça va، راكم معايا؟ لاباس؟ توحشتكم بزاف بزاف. جميلة على بالكم بلي ما جميلة ما تخرج بزاف وحدها، بصح مع التحضيرات راني رايحة غير surtout راني عيانه، راني بزاف بزاف ثقيله. راك نروح نمشي لواحد les magasins ماشي بعاد بزاف على داري، والصوالح الاخرين نقعدوا فيهم. L'essentiel اني بغيت نشارك معاكم كاع شتا وجدت وشتا ما وجدتش. Alors ندي شوية صوالح باش نقعد. شحال الساعة يا ربي؟ هاي 10، هاي 10:20، هاي 10:30. Alors سما راك نروح للحانوت. غادي تعرفوا وين نروح. الخطرة الاولى خاصني صوالح للدار من الخرده. راكم عارفين بلي صوالح الدار كاين صوالح اللي ما كنتش رايحين تصيبوهم في الحوانيت الكبار، تصيبيهم parce que الخرده هنايا ماشي خرده خرده. ديروا جولة تصيبوا l'antiquité، حاجة بزاف موسمه، بصح تصيبوها بال price مليح، بال price بثمن جد مناسب وشابه بزاف. خاطر شريت طبسي شريتها ب3 دولار في الانترنت، هي تلاقيته ينباع 1000 دولار قسما بالله، ومازال عندي ما بغيتش نبيعه. قلت علاه اللي غادي يشري خير مني من l'antiquité، شغل من الاثارات. المهم قعدوا معايا، نبغيكم، نموت عليكم. ان شاء الله تعجبكم هذا الفيديو، واللي اول ما يشوف la chaîne تاعنا ما ينساش يدير اشتراك، like، وخلي تعليق شباب كيما نتوما. يا البنات راني عيانه عيانه عيانه، بصح راني فرحانة entre-temps، تاني راني فرحانة parce que راني رايحة البلد الحبيب الجزائر بعد 3 سنوات. هذا الطريق jamais شفتوها، داري ولادي نديهم منا l'école، بصح انا نروح منه. OK، عندكم لي ما شاء الله هذا الطريق غير تاع les villas، حنا نسكنوا في les appartements، مازال مازالنا من الطبقة المتوسطه، معليش. المهم كبيده تقعدوا معايا، نبغيكم، نموت عليكم، bye bye. عندي نص ساعة طريق تاع مشي. واخيرا وصلت. على بالكم جد بويا نقلع، شفت واحد يقولها جد بويا نقلع. هذه هي الطريق الطويلة اللي انايا نتقدم منها، هاوطون فيها بزاف. راك نروحو ل Goodwill، Goodwill. وهذا شوفوا شيلات Goodwill، plusieurs fois تقولي هذا الاخر، هذا ال Goodwill، هذا نشري منه ونعاود نروح كاع لهادو les magasins، نروح نضربهم مالي حتى لهنايا. Alors نكمل معاكم. حوجي شحال عييت، رغم الماء ما شربتش. المهم كي ندخلوا ل Goodwill، كي تشوفوا Goodwill في ماريكا نعرفوا بلي خرده، OK، بصح يبيعوا l'antiquité وثاني يبيعوا صوالح جدد تاني. المهم نقعدوا معايا. اللي سقساني حنايا ال Goodwill وين جا، شوف عند الدينيس راه كاين ال Goodwill. OK، ندخلوا نشوفوا واش فيه واش ما فيش، ما يكونش الغاشي ان شاء الله، ما نصيبش الموسيقى باش نقدر نهدر ونواسي. قعدوا معايا تشوفوا. Hello, hello. شوفوا انا هذا القش كاع ما ندورش فيه. OK، ما عندي ما ندير بقش تاع ال Goodwill، بصح غادي نشري مواعين شوية لا تبرد. على مبلعين كاع هكا الصباح، ممنوع الدخول. OK، ها عندكم قش الماعين. شوفوا شحال وانا نحوس على قصعه، كي شريت قصعه كاين هذه، شحال شابه تهبل البنات. شو كي دايرة؟ 6 دولار يا خالتي، والله لا شريتها. شابه دايرة كي تاعي بصح شابه. شوفوا كي دايرة، شفتوا كي دايرة؟ هذا ال Goodwill، هذه الخرده تاع الماريكان، شرو منها غير ماعين، نشروش منها حاجة واحدة اخرى. شوفي هذا ال wok، بصح هذا ال wok بس شحال خشيب ثقيل. سنيوات، سنيوات جديد 10 دولار. طيب Goodwill 10 دولار غالي. قدرة قدرة وكسكاس هذا تاع زداج، c'est un ensemble كاع 10 دولار الواحد. OK، كاين عنده les sacs. Les sacs قادر تصيبو فيهم صوالح. صبابيط تاني، صبابيط بصح غير خردة هادو. انا والله jamais شريت منه، بالك تقولوا شرماعين وكنتو نيتكم شوية ناقصه. هذه تاع واسمه. okay، عندها صوالح شابين. هذا فين كيس هنا كاين الالعاب. هلا هنا كاين الالعاب تاع الدراري. راح نشري حاجة للدراري مساكين يقعدوا يقارعوا ويتو. Excuse me. شوفوا هنا شتا كاين، كاين الفناجيل، كاين I love LA. شفتو كاين صوالح شابين فيهم. هادو tout ce qui est service، tout ce qui est كيسان، tout ce qui est okay. كيما هذا $5، غالي اخويا، غالي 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 بزاف. كاين صوالح اللي تصيبوهم à la portée de tout le monde، وكاين صوالح شوفوا راكم تشوفوا في هذا un service، بصح قسما بالله الا هذا c'est en porcelaine واسمه 100%، فهمتوني؟ شباب بزاف. بصح شحال وراه ال price؟ Where is price؟ قعدوا تشوفوا، راكم نعاود لكم، نرجع فاصل ونواصل. الربع كاع في الارض انا. البنات شوفوا كاع هذا $14، can you believe it؟ كاع هذا c'est un service à café، il est à $14. واو شباب بزاف البنات، شوفوا كي داير، شباب بزاف خاتي والله الا ديته. كاع هذا il est à $14. واو شحال فيه البلاصة في حياته، واحد زوج. واو اختي I'm sorry بصح I have to take it. دير الشمع وهي صح. شوفوا 13 $14 البنات، شفتوا كي داير؟ هبلني هبلني هبلني. قولوا تشوفوا معايا، انا ديتها والله الا ديتها. تخيلوا il est à $14، والله ما امنت عقلي. صفقة العام. شتو عندكم هادي ب $8. Okay غادي نقول له يخلي عنده حتى يجي حكيم يرفدهم parce que طال عليا. هذا c'est tea cup. شوفوا قلت لكم البنات هذاك c'est américain مصنوع، c'est تاع واسمها Royal. تبدا شتو نضحك. صندوق العجيب. ايوا من صوالح ال salle de bain. قاعد تشوفوا فيلوزوفي فلسفي فيلوزوفي بس باريف. شتو هذا؟ هذا c'est des arômes la vanille باش ديروا اسمه. بصح اختي ما نشريش منه. شنو هذا ثاني؟ $5. التليفون غبني يا حوجي، مش عارفه وين نحطه. شنو هذا؟ Bon البنات poupée Chucky. انا هذه نخرج، هذه تدخل للدار نخرج انا. يا حوجي يا كيتي حلت عينيها تخوف. كريمة خالتي تموت على هاد ال poupée، تكون تشوفني تقولي جيبيها. عاد نشوف شتا الحياة ونرجع معاكم. هذه تاع الشمع. عندي خالتي تموت على حاجة اسمها تاع ال poupée ات. هذا ثاني سدي تاع الشمع. هتكون poupée ات وحوجي. كريمة خالتي تموت على هاد ال poupée ات تاع les antiquités. هادو تاني تاع ال poupée ات. هنا tout ce qui les cadres. ريحه شابه. شوفوا البنات هذه تحوسوا عليها الميريكان كامل ما تسيبوش كادر كيما هاك، صدقوني. هانتكو هاد تاع المسيح تاعهم. قاو شوفوا عندكم هذه، عندكم يا ما خالتي تخوف ترقوا. شحال نخاف منهم، نموت وخلاص. شوفي هذه كي شابه. شوفي عندكم هذه c'est واسمه راكي ديروا لي الاخر. بنات شوفوا هذوك الشابين بصح مش تاعش هذوك. واو، بريتني سبيرز راك يديروا عليها ال copyright. نخاف. يا مامي كي شابه هاد ال poupée وحلوه، juste en porcelaine، elle est juste magnifique. خلي حكيم ندير له وحده هكا في الداريه. عندك راك الموسيقى كيديروا ال copyright كيحبوب هذيك الكارطه. This is my love. Let me baby one more time. هاديك واو، حتى كوشيلات هادو صبابط. شوف هذا الصباط تاع الاخرين، راهم عندهم الصوالح اليوم، صوالح الشمع هادو. شوف هادو، نشوف ريحه شابه ما عرفتهاش شتو هي. شتو هذا صابون Be the change، هذا شتاهو صابون. شوف هذا هو ريحته، اوه ريحته شحال شابه تهبل. mais bon تقيل تقيل، الصوالح يتقلوا لل bagage. شنو هذا؟ اوه poupée خرجت لي كي الصندوق. oh my goodness، عندكم بورسلانه سمع تخرجوا لي في الليل تاني، خاف منهم نموت محاينكم. شفتوا ال poupée اي اللي تصوالح الاخر، كاين اللي ما عندهاش مسكين يجي يشري منها. راهي تشوفوني نهضر كي مهبول. اي هادو الصوالح جدد هكا هنايا ينباعو كاع، بيعوا les jouets، بيعوا ال câble، بيعوا ال petit câble، بيعوا كلشي. شوفوا هادو خاصني وحده في الدار 4 دولار. خايف النار كاع في اللاينين غير دولار وليدي، راكم تغلبوا نتوما ثاني. شوفوا ليك هادو كاع اسمه هذا شحال 5 دولار، هذا شاريه من 11. شتو هذا؟ Give me baby one more time. اخرتي محكم. هيا صايمي وريت لكم كاع الخردة شتا فيها شتا ما فيهاش. خلوني نخرج نخلي لهم هادو هنايا. اليوم غادي نعاود نجي حكيم ندوها. هادو ثاني شابين بنات، 9 دولار الواحد بزاف. شنو هذا؟ holiday holiday مامي We are together, I'm together. Trop mignon. شنو هذا تاني؟ هنا يديروا شنو هذا؟ nounours تاع الفالنتاين ديال الحاكم يقولوا I love you. I love you baby. هذا هو اسمه بصح بلا غطا تاعه. شنو هذا؟ انا هبلني غير ال service تاعي. اي صح نخرج عييتني حنروح ندير واحد اخر نشري شوية كادويات وكاع نشور. شنو هذا؟ Organizer up to 35 coffee تاع قهوة. كاين الفوق شنو هذاك؟ كاين هذه اللي تطحن البصل I think so. يا تي حوست عليك ما حوست من بعد هذا لك تطحن البصل. هذه cook bakeware ها مليحة. قالت شفت تقطعش البنات. هذا وين دخلت؟ شحال تعرفوا شحال قعدت من ساعة برا؟ قسما بالله الا خرجت من 10:30. راني وريتها لكم في ال hours. ها عندك شحال راهي 10:30 تاع الصباح حتى راهي 5:45. بصح شنو نقول لكم، ماشي عييت، ماشي حاسه ال body تاعي راه يقول لي please دير rest please، راه يحلل فيا le corps تاعي يقول لي جميلة ريحي parce que ça y est I'm done. المهم البنات انا اليوم غادي نوري لكم الصوالح اللي شريتهم من الخرده من البال. قسما بالله الا هذا مين شريت، تقولوا لي ثاني كتدي الهدايا من البال. oui براس ولادي نعرفكم نيتكم ناقصه. déjà وحده قالت لي راكي عايشه غير بالفضل. اش نقول لها؟ نقول لك انا على ما على باليش كاع بالهضره، هضري ولا قعدي. المهم. هنايا اللي تجي للماريكان، كاع اللي ساكنة في الماريكان البنات، قولوا لهم باللي هنايا ال Goodwill يبيع واحد الماعين يهبل. دخلوا دروك الانترنت وكتبوا، قارعوا تشوفوا، دخلوا دروك الانترنت وكتبوا هاد الماركة وشوفوها شحال. على بالكم c'est un service de collection، je vous promets بلي c'est un service de collection. قاعدوا تشوفوا، نقلب غير التليفون هكا شوية باش ما نبانش راني لابسه ال pants. OK، ها voilà، Nasco Royal Colonial هذا. OK، راك هما الاخر ما عندهمش، عندكم les tasses ولا على les sous-tasses اللي نغسلهم. شوفوا شتا فيها، شوفوا هذا c'est un petit، شفتوا شحال شباب؟ il est magnifique، c'est une collection très très rare. OK، شوفوا كي داير. ياسين نقص شوية حبيبي. شوفوا، OK، فيه هذا، فيه les tasses، les sous-tasses. ماذا بيا كون صبت les bols، على بالكم it's gonna be perfect، ça c'est un très bon. شوفوا البنات les assiettes، راكم تشوفوا في les assiettes، شوف كي دايرين، واو، عبالكم محفرين، I swear to الله الا محفرين. راكم تشوفوا فيهم sont شابين يا. شوفوا فيه واحد، زوج، شحال فيه من assiette؟ واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة تاع les assiettes. فيه هذا ovale وفيه هذا une assiette creuse ovale tout، فيه les mini sous-tasses وال big sous-tasses. OK، هذا باين. شوفوا البنات، فيه les sous-tasses صغار، شحال؟ 2، 4، 6. انا خلي هذا، خلي غادي نخليهم les gâteaux كاع. وكاين 2، 4، 6 هادو. شوفوا les tasses تاعه كي دايرين. هادوني عارفه سليمة اختي راك تشوفهم غادي تهبل عليهم. سليمة تموت على حاجة اسمها antiquité. سليمة هي اختي الكبيره. OK، عندكم شفتوا كي دايره؟ وكاين هذا هكا اللي جاو les tasses و les sous-tasses تاعهم شابين يا، magnifiques. هادو كاع 14 دولار، 13 دولار 99. شريت بزاف صوالح ما غاديش نشاركهم معكم اليوم، la vidéo غادي تجي طويلة بزاف. هيا شوفوا شتا شريت. شريت القصعه الصغيره. راهي عندي ديك تاع اللوح، تاع الحجر، هذيك اللي شريتها يا حي، راكم عاينهم غير انا، هذيك اللي شريتها. alors بصح هذه صغيره، هذه ندير فيها هكا بغرير ولا ندير فيها عفسه كي من هكا وكاع. شريتها 6 دولار، ها والله ما نخزن عليكم حيه. هادو هما. شوفوا البنات، شريت ماكياج، شريت بزاف القش، شريت صبابيط، شريت ميك اب، شريت شوفوا شريت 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 حتى خلاص. راكم عارفين بزاف قالوا لي جميلة كلشي راه في الجزائر، روحي انتي وعطيني داك القلب، تقولي لي دخلي يديك خاويه. نموت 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 وما ندخلش يديا خاويين. l'essentiel انا فيا عادة قسما بالله والله علي شهيد، كيما نشري انا ما غاديش نوري لكم الهدايا parce que علاش؟ انا عندي ma belle-famille وعندي ma famille. OK، قسما بالله والله علي شهيد، كيما نشري لفاميلتي، انا من صغري هكا وحتى حد ما يسالني، كيما نشري لفاميلتي نشري ل ma belle-famille تاني، هما تاني نبغيهم ونموت عليهم وبزاف عشرة بيناتنا وكاع. وشريت للدراري، شريت لهم des ensembles et tout. ما غاديش غادي تشوفوهم في la vidéo، بصح باش نبينهم لكم non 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 non، غادي نبين لكم غير صوالحي. نبغيكم نموت عليكم. اول مرة تشوفوا الاخر تقولوا جميلة تشري من الخرده، كاع الناس تشري من الخرده، حتى الجزائر يشروا من الخرده. انا كي كنت في الجزائر كنت نشري من الخرده، ما عنديش مشكله. اتهلاو في رواحكم، نبغيكم بزاف بزاف. ديروا لي like و partagez les vidéos تاعي الا تشوفوني vraiment بنت بلادكم تستاهل. راهم جايين des vidéos شابين بزاف بزاف في الجزائر. ديروا la cloche باش ن partager معكم كلشي، le voyage، كلشي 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 هكا باش تعيشوا معايا الاجواء. ديروا الهول، ديروا الهول، نموت عليكم، bye bye.